مطالب مشروعه. وبالنسبة للتعليم الابتدائي والثانوي كل المربين عازمين على انهم يتداركوا ما فات التلاميذ والدروس، وسيكون الاسبوع ما قبل المغلق هو الاسبوع الممتد من السبت الى السبت القادم، ثم الاسبوع المغلق، ثم بعد ذلك تكون العطلة، وبعد العطلة اذا ترجع الفروض الى التلاميذ تداركا لما فات. حركية لهنا. بالنسبة الى حمله النظافة الكبير والصغير، الموظف ويكون الان من منطقة الشرطة مكان الاحداث التي جرت في الايام السابقة، وكل اهل المدينة عازمون على تنظيف المدينة. معدات المواطنين المشروعين الرجال تاعنا سليانه نظيفة، سليانه يبنيوها رجالها، وكما احنا نظفنا بلادنا سي علي العريس ينظف لنا البلاد من les sacheurs نتاعو ولازم يهزهم علينا، خاطر احنا وفينا تعهدنا ان ننظفوا البلاد ونعلقوا الاضراب نتاعنا، علقنا الاضراب ترجع سليانه للنشاط العادي. يا سي علي العريس كمل مجهودك ونظف انت البلاد من شيرتك وخرج البوليسيه نتاعك، مع تحية شكر اكبار لكل اعوان الامن بولاية سليانه، ولاية سليانه اللي هما بالحق يساندوا معانا وينظفوا معانا، وكان تشوفوا مليح شوية تلقاو الكراهب الاعلاميين قاعدين ينظفوا، والاعلاميين زاد الاعلاميين من كل وسائل الاعلام مختلفة يعاونوا فينا وينظفوا معانا، وسليانه راهي ديما كبيرة ويبنيوها رجال. يا عبد الفتاح، كيفاش جات الدعوة للحملة هذه اليوم وبعد الازمة هذه؟ الدعوة هذه جات spontanée، ما عندنا حتى معناها الناس الكل خرجت بصفة تلقائية باش ننظفوا بلادنا، ما عندنا حتى خلفية ازمة، وان شاء الله فاتت. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله. اليوم تعيش سليانه معناها بعد الاتهامات الباطلة من الحكومة من وزارة الداخلية حول الشعب اهالي سليانه انهم يكسروا في المؤسسات ويعرفوا، العكس اليوم كنت بعد ما كسر البوليس وعمل وقبع على الجماهير في سليانه وضرب بالكرتوش، اليوم اهالي سليانه بعد مغادرة البوليس فهمتي مدينة سليانه اصبحت الاهالي كل متضامنه في تنظيف شوارع مدينة سليانه، في تنظيف مركز الزيادة الولاية. هذه رجال سليانه، هذه ولا سليانه خويا، هاكا من تلقى انفسنا خرجنا الحمد لله لك يا ربي، نظفنا بلادنا كما كانت، وان شاء الله ديما سليانه منورة. تحية سي حماد جبالي ويقولوا راهو سليانه راهو ناس نظاف. واخويا انظروا لنا بعين الرحمة رانا ناس نظاف، رانا ناس نظاف منزوم علينا، لا ناس نظاف احنا رانا ناس نظاف، هاو شباب وشيب ونساء من تلقى انفسنا خرجنا لارواحنا، نظفنا بلادنا، وان شاء الله سليانه ديما للامام خويا، وتحية تونس. تحية تونس. باش نظاف رغم كل شيء. بالنسبة نظف الحجر المستورد هذا اللي بيتكلم عليه السيد الوالي، فهمني؟ وكونه اهالي سليانه مع التضامن كله من استاذ وطبيب ومهندس وفلاح ومزارع وصغير وكبير والناس كل مع بعضها. خويا لطفي، الساحة هذه اللي وجهت معناها شهدت اعنف المشادات ولولاد سليانه تعموا فيها هذه الساحة هذه، اليوم هم ولاد سليانه الاحرار يبينوا اللي هما نظاف. كل انتفاضة موقف من عام 90، الانتفاضة اللي وقفت في عام 90 لحد الان التضامن اللي ريته في سليانه ما ريتوش حتى في بلاصة اخرى. كلمة على الطيب. والله نصلي على النبي على ولاد سليانه، ألسنهم هم حضاريين وراقيين وارقى من كل تصريحات الحكومة اللي تحب تسوى ولاد سليانه. نحن ندافعوا على سليانه ونحن نعاودوا نبنوها خير من قبل. والله نصلي على تحية سليانه بالروح. تحية سليانه. سليانه.